مليت مني؟ تعا وقل لي انه انا مليت منك، ما عاد بدي اياك. قل لي انا ما عاد بدي كفي معك، بس لا تنتظرني على غلط صغير انا عملته كرمال تتركني. لا تنتظرني على غلط انا عملته لتجي تحكي لي اتركني وبعد عني. كن قد حالك وواجهني وقل لي بعيد عني، لانه انا وقتها رح اروح وما رح ارجع لك. تعرف ليش؟ رح اقول لك ليش. لانه انا عندي كرامة ما فيك تهزها، لا انت ولا اللي اكبر منك. اذا انت طلعت وشفت على غلط ودققت على غلط انا عملته، فانا ياما متحمل اغلاطك وياما مجمل بعيوني اغلاطك. لو بدك نفتح الدفاتر اللي بيني وبينك راح يطلع علي دين عليك.